كثرنا من حكاية برقه، هذه برقه نين مهزلناها ومهزلنا ارواحنا، وخطاب برقه، وليبيا هي برقه، وما هناك الا برقه، وليبيا تحرر برقه، وليبيا تقود برقه. لا لا، ليبيا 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 واحدة واحده، وليبيا كبيره، وليبيا راس ثلثينها مغرب، واللي مغرب راهم السواد الاعظم، والناس اللي كيفنا راهم مواطنين عاديين مغلوب على امرهم. توا اجندات تشتغل، طيح هذا وحط هذا، والخيارات اللي تقولوا فيه والكلام اللي تقولوا فيه هذا كله راهو واضح قدامنا. نحن الحقيقة كده راهي تمت مهزله، تمهزلنا والله. الواحد ما عاد يشرفه حتى حضور الاجتماعات، ولا عاد يشرفه انه يبقى كل يوم قاعد مقامعز على طاولة في قاعة من القاعات وتصوروا فينا وكومبارس غير كومبارس، الاجندة هذا واجنده هذا، حط الخيار الثاني، طيع عقيله، حط عقيله، طلع معاه فلان، حط فلان، البرنامج من كذا. نحن ما نبغوش نحن خراب ليبيا، ولا تعلقوا لي تو على اخوان، لا تعلقوا لي على اتراك، حتى الاتراك ايوه لابد الليلة هذه تكون واضح وشريف ونخاطبوا بعضنا. حتى هالاتراك هذا ما زرينا الوفاق ولا شنقال والحكومة هذيك والسراء وجميعته الا بينا نحن بمشيتنا بجيشنا اللي ما عندنا وين نريد، وقلناها ما عندنا وين نريد ومن الساعه، وقلناها وهالكلام راني زواري وقلت له قدام المشير بروحه، والعملية مش في العز. وذاك الوقت وين ما تقول يباهت فيك الواحد يقول لك كانك تقول منخرج انت ضد الجيش والله اكبر وصفق يا هو وين تريدوا، راه ماشي الجيش غادي، رانا ليبيين وعارفين برنامج بعضنا، راه دخلنا في جهويه، راه سيبقى جيش شرق وراه يبقى جيش حفتر، وين تريد؟ سيقولوا لا لا جيش شرق يريد يحتل الاخرى، راك تجيبوا لنا دول كبرى، راك تجيبوا لنا برنامج درنا هالعوله هذه اللي والله ما راضيين عليه. قولوا نبقوا برقه وحدنا، قلت لكم بقوي لكم سردوا على بعضنا نحن برواحنا، والستبقى همشتني وهمشتك، والستبقى بنغازي وديما شيخة علينا، والعواقير شيخين علينا، ونوض في بير لا شمالك وقلنا بيدي مهمش، ونوض بيدي عرفي ولا برضياني وقلنا بيدي كان ديما نتبع، ودينا فيديو عرب تدقل لا اللي انتوا في المشهد وتحقوا فيها ونحقوا في الكورسه، ركب فلان على فلان وطيح فلان على فلان، وتسوقوا فينا مغرب ومشرك لاجندات معينة. راني تو انا بدي خاطبكم نابس بالكادحين اللي في الشارع، رانا تو ننسفوا الدنيا دي كلها كلها ونبقوا نشتغلوا كشارع، خاصة انا معول على الشباب، شباب شباب ما ياخذك شباب ليبيا، ليبيا يا شباب ليبيا ما ياخذكم حد. حليل ورده برقه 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 في خطاب اليوم اعلام سود وبرقه برقه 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 العرب الاخرى تو قريته، رانا نقول احنا خراب ليبيا والله ما سعريناها مع العرب الغربيين مجتمعين كل نهار ويقولوا طرابلس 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 ونحن اكثر منكم ونحن نديروا لكم ونحن نسوي لكم. لا، عرب فزان مساكين كملوا عمرهم مهمشين طيبين كويسين، معظمهم حاملة قرآن، ناس طيبين محترمين يتفرجوا وتكروا مغرب ومشرق. انتوا فكونا عاد كل حد يسوق في مجموعة، زق باخذ الخيار الاول لان الخيار الاول يطيح فلان حط علين. نحن عاد خلونا عاد نبقوا واضحين، بعدها انتوا اللي بجتوا تو الاخوان لا شركة باخوان، والله عاد الاخوان كانوا يعرفوا يلعبوا لعبه لقوا وين يلعبوا عندكم، ركب على قلب واحد وراجل واحد زي ما تقولوا ركب حاطين راجل واحد صناب واحد، وما يقولوا حطوا حاطين هذا ما عندهم لا بيكونس ولا بيديروا، لكن تو مجدين كلكم. حط الخيار الثاني باش يطيح فلان، حط فلان، حط فلان، وعرب تخدم في عرب وعرب ما عندهاش ثقة في عرب. حتى الموال بتاعت الريد الوزارة، الريد الوزارة تو ما بعطي كافش الغرب الوزارة، لكن باش يطيح فلان ويقعد فلان، لا والله يا اخي تخرب بالكل ويطلع الخيار تقول المتحدة خلوا السراج يقعد ويسقم الوزارة، يدير يسمي رئيس وزارة جديد باعتبار عتهم الغرب سيبقوا رئيس مجلس الرئاسي ورئيس الوزراء اللي يسميه يبقى من الشارق. اهل الشارق مدني روحها عرب ما لا حد مدني روحها، ما ريت حكاية اما سيدي اما فلان اما فلان ولا ليبيا تخرب، هذه رانا ماناش فيها. هي كلمة حق لكن اللي يقولوا فيها راهو أريد بها باطل، قولوا لا ما يفرضوش علينا نحن اللي نطلعوا صاحبنا، تطلعوا صاحبنا أي صاحبكم أنتوا اللي تطلعوا تو، أي صاحبكم أنتوا 14 تو مطلعين بتدعكوا كلكم تجي المجلس الرئاسي، من حقكم عندهم فرصة تو يختاروا فيكم، أنتوا عامرين على واحد تو لا تفاهموا فيه لا تمشوا فيه، عربة تفاهموا على خطة واحدة برنامج واحد، هذا مش عيب. لكن حكاية انكم يبقى كولصة وتلعيب وعارفينها هالشياخة، والجيش الجيش يا سيدي الجيش والمشأة بتاع الجيش، لا فلان هو صمام الأمان بتاع الجيش. أول مرة واحدة لابد أنها توضع الجيش، كلنا اللي نحكي عليه ومعايا الكثيرين واللي يعرفوه واللي يريدوه، نحكوا على جيش، رانا نحكوا على جيش وطني تراتبي تحت سلطة مدنية. لا لا والله، لا والله، نحن جيشنا ما شيخين عليه، لا ما شيخين عليه. تقدر عاد تسميه تو كلمة تسميه، ما يجيش الكلام هذا، ما يجيش. عرب ما تفصلش، عرب ما تستعمر، عرب وركبنا في عرب وجبنا عرب وورطنا الغرب في جابوا الاتراك وجابوا الدنيا واتفاقيات والدول الكبرى، ايوه، ندفعوا في الثمن. هذاك البرنامج دفعنا فيه ضنيانا ضنيانا ضنيانا، دفعناه باللي ما تردى واللي ما تردى اسير، والهوه الجهوية شعبت بين اخرى، تورطنا في الاتراك. هذا كلام كله مش مدروس والله، لا تفهمنا فيه ولا قلنا عليه. لكن يا جماعة لعند هنا نظني، لا نحن نحكوا قباله، لا نحكوا لا نواشش ولا برقه، اي برقه. نحن ما نصحي، نحن برواحنا ما نصحي في بعضنا، قاعدين هالوقت كله صعب، واللي ينوض اللي حرارة اللي درت لها اللي يا رجل الله اسمع. خلينا نقول لكم يا برده، راه مازالوا حاملين وحاملين بعضنا، ولا جونا ولا جينا. نحن نريدوا ليبيا، نريدوا ليبيا مع بعضها، ما في اربعة اربعتين ولا تصح، ولا عاد في والي يحكم والي بالغصب، ولا في الشمولية ولا في عسكرية ولا في رمزيه. اتقوا الله فينا وفي بعضنا وفي برقه وفي ليبيا. برقه مرقستوها عصات عز، ما زلنا شلطوها في بعضنا اللي كسرناها. تو العزيز بتاع الامم المتحدة هزي عليكم كل يوم في صاله وتقول عاد هذا قالوا عاد ها هم قالوا عاد الخيار الثاني، هذا قال الخيار الثالث، طيح هذاك زقب هذاك، الغرب يتفرجوا. تو رينا في اجتماعات بعضهم يحنن، مصراتها قالت، غريان قالت، طيح باشاغا، طيح دبيبه، طيح كان يكوسوا على الاقل يعرفوا يكوسوا يا سيدي، كوسوا تحت في 75، اضرب هذا، اعطيه فلوس، قول لي تقولها، قول لي تقولها، لكن مش فاهم عايره هذا كل يوم في قاعة وكل يوم. نحن رانا الحكاية وصل السيل الزبا، الحكاية عاد تودروا ليبيا بهالوضع الممشى اللي ممشينا فيه، اما تغصنا لعند قبعه روسنا هذين في حرب اهليه، ولبطتوا علينا دول برقه بروحها، خربتوا مشوارها، وعصات عز كسرتوها وفسدتوها، وقناع الحياة طاح بيننا. قول والله نحن يا جماعة حي الغاية ما يختاروا فين. اي نعم معاك، ما يختاروا فين، لكن خلينا نعمروا يا سويدي نحن. لا وانا معاك، انا معاك. حكاية عرب تقول نحن ماشيين اما فلين ولا نخرب ونسحبوا، هذه ما فيه. ليبيا لا ممسوكه لا في مستشفى العقيلة، ولا ممسوكه في المشير حفتر، ولا ممسوكه في المشري، ولا ممسوكه في بشاغه، ولا ممسوكه في دبيبه، ولا ممسوكه في ولا في حد. ليبيا ممسوكه في حالها وفي ضنياها، اللي يريدوا بعضهم غير يطلقوهم على بعضهم، غارب وشارب وشباب، حتى مصراتها اللي يقولوا عليه نعرفوا الكلام. مصراتها عرب تجار في center ليبيا في التجاره، والله الشيخ ولا ملزم يريدوه. لكن نحن لا لا يا سيدي، حتى عندنا هنا لا ما تظلموا لا والي، حتى عندنا هنا ميليشيات لبسات عسكري، في عندنا ميليشيات لبسات عسكري، والله ما والي شيخ على والي في الكتايب هنا. ايوه سمي تو سمي، حتى القيد العام مو شيخ عليه. ايوه خلونا عاد نبقوا واضحين يا جماعه، هيك كلام ما تمشش عليه، وانا مسؤول عليه كلامي ومعاي الشارع وما ماليش حدا. نية نظيفة وطنية زي الشياب اللي تقولوا عليهم صحيح، ما فيش خصايل، ما فيش تيوتات، ما ب600,000، ما فيش مقاولات، ما فيش طرق ب3 مليون تاخذ ب36 مليون. وردوا بالكم من ثورة جديدة، ثورة جديدة، ثورة جديدة. أول ما تبدأ من القبائل على المشايخ، هي الأولى اللي بيجي منها، هي الأولى.